قبل سنتين صحيت من النوم عادي زي أي يوم الساعة 12 الظهر وطلعت للشغل. في طريقي للشغل وقفتني سيارة فيها عيلة من 5 أفراد، كلهم بيحبوا محتواي وبيحبوني، وقعدت أتصور معهم وأحكي معهم وقضيت معهم هيك يعني وقت حلو، كنت لطيف معهم وكملت في طريقي باتجاه شركتي. شركتي مع إنها عمرها أقل من سنة لكنها ناجحة نجاح كبير. الموظفين كتير مشغولين وما عندهم وقت يحكوا راسهم من كثر الشغل. أول ما وصلت على الشركة أجاني واحد من الموظفين اسمه يوسف وطلب يقعد معي وطلب يقعد معي ويحكي لي فكرة هو كثير متحمس عليها. وفعلاً سمعته، هزيت راسي وحلقت له. فكرته ما كانت سيئة، بس هي ما كانت فكرتي. بعد كم شهر اجيت برضو على الشركة في يوم عادي ولسه الموظفين مشغولين ومش ملاحقين وكل إشي. هذا أنا وباجي على الشركة، بس اكتشفت إنه الأرقام مش تمام. الشركة عم تخسر فلوس، عم تخسر آلاف الدنانير كل شهر. وهون قررت أعمل قرار شوي حيدخلني بالحيط. قررت أنفصل عن شريكي، وهيك صار معي شركة فيش فيها فلوس، ما معنا فلوس نوظف مدير، فبالتالي اضطريت أنا أمسك الشركة. بسرعة اكتشفت إنه الشركة هاي عليها دين ولازم أدفعه من جيبتي، ومع الوقت اضطريت آخذ قرار كثير صعب عشان أخلي الشركة تكمل، اللي هو إني أبيع سيارتي. صرت أول يوتيوبر مشهور طفران في العالم. وقتها اقتنعت بإشي كثير صعب الواحد يقتنع فيه، إني حمار. وقررت أصير أفتح داني بدل ما أفتح تمي، وأصير أقعد في غرف أنا أقل واحد بفهم فيها عشان أتعلم. صرت أقرأ كتب، وبعد شهرين من هذا الكلام الشركة والحمد لله صارت تخسر أكثر. بس ما يئست، صرت أروح على الشغل قبل الموظفين وأطلع بعدهم. صرت أشتغل جنب الموظفين بدل ما أنا فوقهم، وتعلمت كيف أدير الأموال وأوبريشنز وكيف أبيع. لأول مرة في حياتي صرت أقعد مع ناس عشان بس أقنعهم يشتروا من خدمات شركتي ويعطوني فلوسهم كاش. هذا كان أول شخص نصبت عليه. شكراً مجالي أنك وثقت فيه. خلال 4 شهور راحت الشركة من شركة بتخسر لشركة ربحها 0. إنجاز ضخم بالنسبة إلي. كمان 3 شهور صار عندنا 20 عميل وقدرت أخيراً أشتري سيارة. شكراً. بطلت أروح تاكسي على الشغل، صرت أروح بسيارتي. كمان شهر الشركة حققت أول ربح إلها في حياتها، ومع إنه كان مبلغ صغير مسكته زي ما هو ووزعته على الموظفين. أحلى 16 ليرة نأخذها بحياتنا. الشركة صارت تنجح وبلش يكون عندي كادر إداري قوي، منهم يوسف نفس الشاب هذاك اللي حكى لي الفكرة.
واليوم الشركة صارت تدير حالها بحالها، بطلت تحتاجني، فقدرت أروح وأبلش شركة جديدة بطريقة مختلفة. قصتي هون كانت عن الغرور، بس مش الغرور اللي نعرفه، يعني أنا ما كنت شايف حالي ومتكبر وعايش الجو. هذا غرور من نوع صامت، بيخليك تغير طريقة قراراتك، فعلك وتفكيرك. هذا النوع من الغرور اللي أكثر ناس بيعانوا منهم بنسميهم متواضعين. الغرور الحقيقي، أو خليني أحكي الغرور ما بقتلك بصوت عالي. الغرور بخدرك بهدوء، بخليك تبطل تسمع، تبطل تتعلم، وتبطل تتطور. حارب الغرور اللي جواتك، اسمع أو تعلم كيف تسمع حالك عشان تقدر توصل للنجاح الحقيقي. شكراً.